تمشي تركب 50 سنه. ومشكلتك عن الصحراويين هي مشكله الصحراويين يفضلون الكرامه عن الخبز. يا اخي اعطيني كرامتي ونرجع لارضي. نعم، ذكرت الكرامه استاذ، وهذا يعني هذه كلمه يعني معبره جدا، ويمكن يعني لو اردنا التفصيل فيها سوف يطول الحديث. لكن هل تعتقد ان كرامه الصحراوي تكمن في ان يقبع في مخيمات ينتظر حفنة من الرز تعطى له من قبل الهيئات الدولية ويحتجز، وليس يعني بين قوسين وليس له الحق حتى في التنقل إلا تحت رخصة جزائرية؟ هل هذه كرامة تعتقد؟ نعم، ذكرت المعاناة أستاذي الكريم. القضية يعني هذه العبارة هذه يعني وجب الوقوف عليها. قلت على المغرب أن يقدم لنا أو يفعل الحكم الذاتي، وإلا سوف تبقى المعاناة. من يتحمل مسؤوليتها الآن فيما يخص الصحراويين الذين لا زالوا يقبعون في مخيمات الحمادة؟ من يتحمل المسؤولية؟ المغرب لا يتحمل تلك المسؤولية أبدا. من يتحمل المسؤولية هي قيادة البوليساريو والجزائر. وحتى إن طبق المغرب الحكم الذاتي غدا أستاذ السالك، حتى نكون موضوعيين، سوف تبقى المعاناة. لن يتركوهم يدخلوا إلى المغرب. إذن في كلتا الحالتين معاناة الصحراويين الذين يسكنون مخيمات تندوف لن تنتهي. قناة المغرب. معاناة الصحراويين الموجودين في المخيمات هي نتيجة عدم وجود حل لهذا النزاع. إذا طبق المغرب باتفاق مع الأمم المتحدة الحكم الذاتي في الصحراء لن يبقى في المخيمات إلا تندوف. هذا قام جاي الصحراء. أشرت إلى أن الجزائر والبوليساريو لن تقبل بهذا الطرح، فكيف يمكن أن يسمحوا لسكان المخيمات وهي العماد أو العماد الأساس لتواجدهم ليعبروا إلى المغرب؟ إذا عبر سكان المخيمات إلى المغرب سوف تنتهي قيادات البوليساريو وسوف ينتهي بعبع البوليساريو بالنسبة للجزائر. هذا هو قلت لك إذا الحكم الذاتي سيكون نهاية للنزاع ونهاية لقيادة البوليساريو. لماذا؟ لأن الصحراوي الموجودين في المخيمات هناك نوعين، هناك الصحراوي الجزائريين والصحراوي الموريتاني والصحراوي الجاي من الزوال. هذو كاع ما عندهم، لا يعنيهم ذلك. لكن اللي يعنيهم كما قال السفير هلال هو الناس اللي أصلا من الساقية الحمراء والذهب، وهذوك حسب وجهة نظري يتجاوزون 28% من ساكنة المخيمات. وهذو لما يشاهدون على أن الحكم الذاتي يصبح يطبق في الصحراء ولنا أولاد عمهم هو اللي سيروا الصحراء سيتوجهون إلى الصحراء لن يستطيع حد يردهم عن ذلك. تسمعني الآن؟ أيوة نعم تماما. نعم، السؤال أريد أن أعيد طرح السؤال يعني مرة أخرى. هل تعتقد أن الجزائر والبوليساريو سوف تسمح لسكان المخيمات بالعبور إلى الصحراء إذا طبق المغرب الحكم الذاتي؟ أنا لا أتكلم عن سكان المخيمات، هنا آلاف من سكان المخيمات لا تعنيهم الحكم الذاتي. أتكلم عن الصحراوي الحقيقيين الموجودين في المخيمات، وذلك يذهبون بالرغم من الجزاء بالرغم من البوليساريو إلى أهلهم وأهاليهم. لماذا توجه إلى وكيف ذلك؟ قل لي كيف يعني، فصل حتى نكون واقعيين. أنت عشت في المخيمات وتعرف جيدا كيف نعم. التفصيل واضح. إما الدخول عن طريق الربط الذي هو بين الصحراء، بين الجزائر والصحراء وموريتانيا والصحراء، أو عن طريق موريتانيا، وهذا لن يوضح. لماذا الآن وصلت المغرب منذ 91 وصل إلى المغرب أكثر من 10,000 صحراوي نساء ورجالا. من أين جاءوا المخيمات؟ لا، ولكن جلهم كانوا أتوا هربا. الأغلبية أتوا هربا، لم يأتوا هكذا يعني جهارا نهارا. تعلم جيدا أن حتى التنقل من المخيمات إلى الجزائر لابد من رخصة. التنقل من المخيمات يتطلب رخصة من الجزائر ومن البوليساريو، ولكن مهما كان لما يشوف الصحراوي الحل في أرض وطنهم من المستحيل أن تغلق عليهم إلى ما لا نهاية. اليوم، يومين، أسبوع، أسبوعين، شهر، شهرين، ولكن بالتالي سيستطيعون التوجه إلى أرض وطنهم لما يشوفوا على أن هناك أمل في التوجه إلى بلادهم، لأنه من المستحيل أن تحصر إنسان صحراوي وسط الصحراء الكبرى، لأن منافذها طويلة وواسعة وعريضة.
نعم، وما الذي يمنع الصحراوي الذي يعيش المعاناة الآن من لدخول الصحراء الآن على الأقل هنالك، حتى لا أقول أن الصحراء جنة للعيش، هنالك يعني فرق شاسع بين المعاناة أو المعيشة في المخيمات وما يعيشه الصحراويون داخل الصحراء. ما الذي يمنعهم الآن من المجيء؟ الرجوع إلى وطنهم، ينتظرون حكما ذاتيا مطبق فوق أرض وطنهم، ينتظرون حل يمكن بالنسبة لهم يرجعهم إلى أرض وطنهم. أنت خرجت من وطنك منذ نصف قرن تحت شعار الاستقلال وتقرير المصير، وبالتالي ترجع بلا شيء. نرجع نشوف شيء على أنه يرغبني بنرجع. ثانيا هناك 10,000 صحراوي سابقهم مشاو المخيمات ولا تبقى ما عندهم مشكل فيهم من الآن اللي ما عنده حتى ما عنده سكن فيهم من الآن اللي ما عنده حتى الأوراق المغربية. إذا الحكم الذاتي هو الذي سيكون طعم لجذب الصحراويين فعلا للمخيمات. الصحراويين في المخيمات لم يشاهدوا في المغرب ما يدفعهم الى الرجوع للمغرب. تمشي انت بكافه 50 سنه، ومشكلتك عن الصحراويين هي مشكله الصحراويين، يفضلون الكرامه عن الخبز. يا اخي اعطيني كرامتي ونرجع لارضي. ما دامت ما عندي كرامه، ما دمت ما عندي ماني شايف شيء في المغرب، لم يقم المغرب باي اعمال ترجع طعم جذب لي انا. اذا اين نتوجه؟ ننتظر حل، والحل هو الحكم الذاتي، والحكم الذاتي لم يفعل. اذا ما دام التنظير لك ينتظر هنا في الحماده الى ان يكتب الله ويشاء ويريد. نعم. ذكرت الكرامه استاذ، وهذا يعني هذه كلمه يعني معبره جدا، ويمكن يعني لو اردنا التفصيل فيها سوف يطول الحديث، لكن هل تعتقد ان كرامه الصحراوي تكمن في ان يقبع في مخيمات ينتظر حفنه من الرز تعطى له من قبل الهيئات الدولية ويحتجز، وليس يعني بين قوسين وليس له الحق حتى في التنقل إلا تحت رخصة جزائرية؟ هل هذه كرامة تعتقد؟ هو في الحقيقة لما أعلنا الثورة 1973 اعتمدنا الكرامة ضد الاستعمار الإسباني، فالناس مع الاستعمار الإسباني لم يكن يقتل، ما كانوا جيعانين، لكن كانت خاصهم شوية كرامة. لهذا التفوا حول الجبهة الشعبية من أجل هذه الكرامة. بعد موت الولي مرغت قيادة البوليساريو والجزائر كرامتنا في الرمال وأهانت كرامتنا. لم تعد هناك كرامة، لا التعذيب وأمر وموافقة وعلى ما رأى ومسمع من الجزائر. لهذا تخيفهم المنظمات الدولية ومنظمات حقوق الإنسان. إذا الكرامة لكن مع ذلك هذا الصحراويين اللي باقين في الحمادة يبحثون فقط عن حل يدفعهم للرجوع إلى أرض وطنهم، إلى أرض الساقية الحمراء والذهب. أما سكان تندوف والخبي والعباد هذوك لن يرجعوا للصحراء حتى إلا أعطيتوها للبوليساريو، لن يرجعوا لها، لأنهم عندهم دولة وعندهم مساكن وعندهم منازل وعندهم شغلة لا يخصهم بشيء. يستغلون قضية البوليساريو لكي يذهبوا للخارج، لكي يذهب أولادهم في عطل صيفية، لكي يتناولوا الدعم والمساعدة المجلوبة من طرف المنظمات الدولية، أو يتعالجوا باسم البوليساريو، لا أقل ولا أكثر. قناة المغرب.